ما ادعته النصارى في نبيهم، واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي. اللهم صل عليه ما حي الحيا أرضا وما شهقت بتسليم فمو. جرت إليك رسول الله أشواقي، نهرا من الحب دمعا ملء أحداقي. صلى عليك إلهي ما سرى قمر في الليل أو شع نور وقت إشراقي. اللهم صل عليك. وإليك قلبي كل حين يخفق، ولك المدامع بالمحبة تعبق. صلى عليك الله ما بدر بدا، يا من بحبك كل ثغر يشرق. أحيا بك الله القلوب وصانها من كل شائبة وأعلى شانها، وأنار بالوحي المبين سبيلها، فمضت تقيم على الهدى بنيانها. يحيا رسول الله في وجدانها حلما يعطر بالشذا وجدانها، فيفيض في شغف عليه صلاتها وسلامها، ليرى الغداة مكانها. أغر عليه للنبوة خاتم، من الله مشهود يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد.